السلام عليكم شباب، كي دايرين؟ بخير امور هانيه. نتمنى تكونوا كاملين بصحه وعافيه وعائلتكم كاملين ان شاء الله. بالنسبه لميكروسوفت تيمز، يعني كاين اللي بغى انستاليه في بيسي مشي جوجل وكتب ميكروسوفت تيمز. في لي ريزولتا يقلب على لو سيت ديال ميكروسوفت، عندها سلاك، ينزل اوفيس، هاي teams.microsoft.com كان احسن، ونجي لهنايا داونلود. هنايا في لو سيت ديالهم انا دخلت بلونجلي، قال لي فو كونسلتي اكطوالمون نوتر سيت اون يونايتد ستيت انجلش، ولا بغيتي فرونسي تمشي ليها، دونك نمشي فرونسي. غتلاحظوا انه كاين المنيو ديالهم مايكروسوفت تيمز اوفر اي بري بلس، نجي لهاد بلس كليك عليها، وكاينه تيليشارجي تيمز. كاين اللي ممكن يلقاه هنايا حدا اش تي قبل، مي الا ما كايناش في هاد لابا غنمشي لبلس تيليشارجي تيمز، غنكليك عليها، غيعطيني تيليشارجي تيمز. نكليك على تيليشارجي تيمز، عطينا هاد انترفاس تيليشارجي تيمز بور فوتر اورديناتور دو بيرو. هنا غنكليك على تيليشارجي تيمز. اون فوا كليك على تيليشارجي تيمز غادي يعطيني الفيشي دو تيليشارجمون، تيبقى تيليشارجي تيسالي. اون فوا يسالي غادي نكليك عليه باش يعطيني لانستالاسيون. لي زانستالاسيون راهي سويفون يعني مكاينش مشكل. ملي تتكمل لانستالاسيون تعطيك ليكون بحال هذا، وبحالو نيت كاين في التليفون. بالنسبه للتليفون راه تمشي للبلاي ستور وتكتب مايكروسوفت تيمز وغادي يعطيه لك. هادي الانترفاس وجو كليك سور انستالي، يعني بحال الطابلت بحال التليفون، باينه الانترفاس لابليكاسيون بحال كاع لي زابليكاسيون كاملين. دونك ملي تانستالا تتزادك اون ايكون اللي دايره بحال هادي، سوا في التليفون سوا في بيسي، و تكليك عليها تتحل. اون فوا تحل مايكروسوفت تيمز تعطيني لادريس دو كونيكسيون. على لادريس دو كونيكسيون ديالكم هي لادريس، هي الكود مسار. مثلا ناخذ ان اكزومبل، ندير جي 133. هاد لو كود هذا اللي عندكم تاع مسار غادي نزيدو اروباس تعليم بوان ام، صافي. جو كليك سور كونيكسيون. هنا هاد لو مود باس هذا هو المود باس ديال مسار. اللي عنده مزيان جربو، اللي ما عندوش يصيفط ليا ميساج في البريفي في واتساب، وانا غادي نصيفط ليه المود باس ديالو، يعني يقول لي السميه والقسم بالضبط، وغادي نصيفط ليه المود باس. دونك هنايا عندي ديجا المود باس، غادي ندير سيني. تيعطيني لوبيراسيون باش نعطي لو مود باس نفسه، ونعاود ندير ان نوفو مود باس بيرسونيل وخصني نعقل عليه. دونك غادي ندير نفس المود باس اللي غادي نصيفط لكم اللي عنده، ويدير مود باس جديد. مثلا غادي ندير انا واحد المود باس كما كان، وندير السنين. دونك غادي ندير نيكست. غادي يطلب مني نعمر دو زانفورماسيون، سوا نعطيه لادريس ميل بيرسونيل، غادي يصيفط لي واحد الكود ونعطيه ليه ويدوز، سوا نجاوب على دي كيستيون، وهاد الجواب ديالي خصني نعقل عليه. اون كاو نسيت المود باس، تنقول ليه ريكوبير المود باس، تيصيفط ليا تيعطيني يا اما هاد الاسئله على حسب الاختيار ديالي، يا اما يعطيني الاسئله ونجاوب عليهم، خص الجواب ديالي يكون صحيح، يا اما غادي يصيفط ليا ان ميل دو ريكوبيراسيون دو مود باس في لادريس ميل. دونك اللي عنده ادريس ميل بيرسونيل وواثق فيها يخدم بها كان احسن. دونك غادي ندير سي اكزومبل، غادي ندير لادريس ميل بيرسونيل ديالك. بالنسبه لهاد لادريس ميل
راه غير باش يصيفطوا لك فيه لو كود. دونك هذا خصو يكون بيرسونيل. تنكتبوا على نكليكيو على ايميل مي، وتيصيفطوا ليا ان ايميل اللي فيه واحد لو كود. خصني نمشي نحل هاد لادريس ميل هادي ونقرا الكود ونجي نكتبو هنايا. دونك لو كود منين مشيت قريت ليميل، لو كود هو هذا، وكل واحد غادي يجي كود في شكل. دونك ماشي، وتنكليكي على فيريفي صافي تعطيني اوثنتيفيكاسيون مزيانه وتعطيني فينيش اولا تيرميني. دونك سي بون، mon travail est terminé. لو شارجمون في الاول غادي ياخد شويه نتاع الوقت، مي الصبر وغادي يدوز. بالنسبه لكم شباب، اهم حاجه هي مثلا لي زاكتيفيتي تيبين لك لي ميساج اولا لي زاكتيفيتي اللي طراو في لي جروب ديالكم. لي كونفرساسيون ممكن ديروا دي كونفرساسيون entre vous professeurs. هنايا اهم حاجه هي الايكيب. ايكيب عندكم لي زيكيب ديالكم، يعني لي ماتيير ديالكم. مثلا هادي باش داخله انايا، دونك سي اون élève ديال 3 اني 3. دونك هاني ها الاس في تي، ها الفيزيك، ها المات، ها لونغ فرونسيز، ها لونغ عرب، ها لونغلي، ها الاسلاميات، هيستوار جيو، ها ليدوكاسيون فيزيك، ها لانفورماتيك. لي ماتيير ديالكم. الاستاذ اللي قال لكم عندكم غيونيون تجيو تكليكيو على لا ماتيير ديالو. مثلا الاستاذ المات دار معنا غيونيون مع 9:30 ولا 10 ولا 11، ولا تجي تدخل مع الوقيته تدخل المات، تكليكي على الماتيماتيك. ها هي غادي تلقى الميساج ديالو هو هذا. يعني هنا غادي نلقى الغيونيون ديال الاستاذ، غادي نلقى واحد لا بوند زرقاء بحال هادي. دونك غتكون اون بوند زرقاء في الانترفاس، تكون واحد لو بوطون جواندر، تنكليكي عليها تندخل لا غيونيون، تلقى الاستاذ، تلقى لي زاليف اللي سابقيني. خصني ندير ان اكزومبل. مالوغوزمون دابا ما كاينش الاستاذ، ما كاينش غيونيون، دونك باش يكون عندي كي ندير معكم ديريكتومون تشوفوا ان اكزومبل. مي راه غير جربوها، راه غادي تخدم. دونك كي قلت الاستاذ اللي حدد معكم الغيونيون، دخلوا لا ماتيير ديالو، هادي تلقاو اون بون زرقاء. الا كان ديجا هو داخل غنكليكي على جوان وغادي ندخل معاه بحال كاع لي زوطخ ابليكاسيون ديال الفيديو كونفيرونس. دونك هادي هي لا بارتي اللي خصكم تعرفوا. سي تو. بغيتو تصيفطوا ان ميساج لو سات المات، تكتبوا ليه هنايا ميساج، وهاديك الساعه يدخل غادي يلقاه. هذا سي ان اكزومبل نتاع الفيديو كونفيرونس. دونك تتكون الكاميرا ديالك، تتكون الكاميرا ديال الاخرين اللي كاينين، الاستاذ ولي زامي، تتكون 4. اي اون فوا واحد تهضر تيبان في الانترفاس ديالو، وتتكون لا ليست ديال لي بيرسون اللي ممكن تهضر معاهم هنايا. اهم حاجه اللي بغيت نشرح هي هذه لا بوند هنايا، الوقت ديال الغيونيون. الكاميرا الا بغيت نديزاكتيفيها تولي مضروب عليها، ما باقيش غادي نبان بالكاميرا. بغيت ناكتيفيها باش نبان، دونك غادي نبان هكا يعني اون لين. غادي نجي للميكرو، ومن الاحسن الميكرو يكون ديزاكتيفي في الاول، ما غاديش يسمعوني الاخرين، ما غاديش يسمعوني بيان سور. اون فوا بغيت نهضر غادي ناكتيفي الميكرو، نهضر نقول داكشي اللي بغيت نقول للاستاذ ولا لي زامي، ولا نطرح السؤال ديالي، ولا ونسد عاوتاني ميكرو باش ما يكونش الصداع على الاستاذ وفي القسم. هذه تتبين الى تدخل شي ميساج تطلع واحد البوان هنايا، تتزاد واحد البوان بحال واتساب بحال كلشي فيسبوك. نكليكي هنا بيبان ليا الشات. اي واحد طرح سؤال، انت ولا انت بغيتي تطرح سؤال للاستاذ بلا ما تهضر، ممكن تطرحوا ليه هنايا، تقول ليه كومون فيغ طنطان، طرح ليه السؤال كيفاش كومون جي با كومبري ميساج اللي بغيتي تطرح. ندير هكا وندير اونطري، اوتوماتيكمون راه بيطلع عنده ديك البوان، يكليكي عليها هادي يبان ليه الميساج ويجاوبك. هنا تيرد هادوك لي بيرسون اون لي. وهذا بوغ
raccrocher la communication. دونك السلام عليكم سالينا. هذا اهم حاجه خصكم تعرفوها على تيمز وممكن تخدموا بها، وراه مع الوقت غادي تعلموا ليه اكثر. يلا السلام عليكم، سلامه.